يا رسول الله وصفك مو قليل، بيش وصفك والوصف أعرف يطول، القمر منك اخذ وجه الجميل، عذرا أنا راح أوصف بالرسول، يل رعيتن بالغنم وانت الرسول، التواضع بيك منبع للخلق، الله لما رادك وصلى عليك، القمر من يمه صدقني انفلق، انت رحمة الله ديك بالسماء، انت اسمك ما تفهم الاغبياء، يا محمد يا محمد يا رسول، انت اسمك حتى هز الانبياء، انت الانسان اللي حررت العبيد، انت الانسان اللي حددت المصير، كسرت الاصنام بيدك من نجيت، انت من بعد الله يعني شقد كبير، انت اشرف من خلق رب العباد، انت وصفك بالوصف حار اللسان، البشر كل مرة يخطئ بالحياة، وانت ناجح قبل ما تطب الامتحان، غار حراء امتلى بكلمة إله، والتعبد كان بخلاص ويقين، من دخلت الغار مو خايف شجاع، بس خفت عالدعوة من المشركين، ما أعرف بصدري أشوفا بس رسول، انت صدقني الهوى اللازم نبيك، من نعوف حروفك وننسى الكتاب، تبكي كل حروفنا وتدمع عليك، يا محمد بيش أقابل حضرتك، وانت معجزتك جبت بيها الفرح، انت صدرك منشرح بعضم كتاب، وانا باسمك صدري صدقني انشرح، محمد انت اعظم قائد تكون، سلطتك انت يعني تمشي الاسلام، ايدك هالشريفة ويانا دا تعيش، ليه هسه احنا نمشي بخلف الاقلام، محمد بالعدل ما مثلك يصير، ايدك من تمدها تصير ميزان، اذا الايات نزلت لجلك بيوم، محمد اختصر لك انت قرآن، محمد بالسجود اتأخر وياك، اصلي عليك لكن لله السجود، اخاف انا بمحبتك اشرك شلون، ما اقدر اعبدك والله موجود، ما اقدر اعبدك والله موجود.